بسم الله الرحمن الرحيم. دائما دروس الكيمياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. الآن مع تمرين جديد من تمارين درس سويفي تومبوريل دون ترانسفورماسيون شيميك فيتاس دو رياكسيون. بطريقة التمرين ديالنا كتقول on verse dans un ballon un volume V égale 60 ml d'une solution d'acide éthanoïque CH3CO2H هو هذا de concentration 7 égale à 1 mol par litre. On introduit rapidement une masse M. إذا عطاونا une masse M d'hydrogénocarbonate de sodium هذا NaHCO3. إذا هذا ماشي اش كنشوفوها من بعد. راك on ferme hermétiquement le ballon avec un bouchon muni d'un tube à dégagement retiré à un capteur différentiel de pression. Ce capteur mesure l'augmentation de pression. On mesure l'augmentation de la pression. داك لا بريسيون initiale كنشوفو شحال تزاد عليها. إذا داك l'augmentation de la pression كتكون هي لا بريسيون ديال لو غاز فورمي، لأن داك لو غاز اللي كيتكون au cours ديال لا ترانسفورماسيون شيميك هو اللي كيأدي على l'augmentation ديال لا بريسيون. وبالتالي إلا كنا كنعبرو l'augmentation de la pression راه داك l'augmentation كتكون كتساوي لا بريسيون دو غاز فورمي. غادي نشوفوها في ليكواسيون. de pression due au gaz produit هو ما قالوا هنا par la réaction. Le tableau ci-dessous donne la surpression delta P mesurée à différents instants. إذا عطاونا la valeur delta P مجموعة ديال لي دات. قال l'équation de la réaction entre l'acide éthanoïque et les ions hydrogénocarbonate. إذا هذا اللي بغينا نهضروا عليه قبيله. إذا الأسيد إيثانويك تفاعل مع لي زيون هيدروجينوكربونات، وهاد لي زيون هيدروجينوكربونات هما HCO3 هاد. ولا مشينا حنا لعند شنو دخلنا في الاخر في لو بيشير غتلقاو بان دخلنا هادي NaHCO3. اذا هاد NaHCO3 كيفاش كتفكك كتعطينا Na بلس HCO3 هذا هو اللي كيتفاعل، و Na بلس هذا سبيكتاتور. اذا هنا اللي كيهمكم هو الان ديال HCO3 اللي غنحتاجوها من بعد في لا كونتيت ماتير ديالو انيسيال، راه هي نفسها لا كونتيت ماتير ديال هذا اللي كيتفكك NaHCO3. علاش؟ لان فين ما كتفكك وحده من هاد NaHCO3 كتعطينا وحده ديال Na بلس وحده ديال HCO3 يعني لا كونتيت ماتير ديال HCO3 كتساوي لا كونتيت ماتير ديال NaHCO3. وبالتالي هذا هو اللي عندنا عليه معلومات، راه عاطينا لا ماس ديالو ولا ماس مولير نقدروا نلقاوها في لي دوني ولا نحسبوها، ومن بعد نقدروا نحسبوا لا كونتيت ماتير ديال هاد لي زيون اللي تفاعلوا. نمشيو دابا نشوفوا الاسئله شنو طالبين لنا. يلا قالك لو فوليوم دو بالون اف في كتساوي 1.35 لتر، لا تمبيراتور هي 20 دوغري سلسيوس، لا كونستونت دي غاز بارفي ار كتساوي. بما اننا هنا نخدمو بغاز وعطاونا لا تمبيراتور وعطاونا لا كونستونت دي غاز بارفي، يعني غادي نخدمو بداك لا غولاسيون ديال بي في كتساوي ان ار تي. ونابليكون لا لوا دي غاز بارفي هو اللي هضرنا عليه. كالكول لا كونتيت دو ماتيير ان سي او 2 du dioxyde de carbone formé à chaque instant. إذا نحسبو لا كونتيت دو ماتيير ديال CO2 formé à chaque instant. إذا أنا نمشيو ناخدو نكتبو العلاقة ديالنا ديال شنو هنا، نكتبو لا غولاسيون ديالنا. إذا عندنا بما أننا خدامين بأن غاز، ليكواسيون ديتا دي غاز بارفي كتقولك أن ديال الغاز كتساوي لنا لا بريسيون ديالو في لو فوليوم سور ار تي. إذا لا بريسيون ديال CO2 قلنا هي داك لوغمونطاسيون ديال لا بريسيون اللي كيقيسوها، وبالتالي ان ديال CO2 كتجينا هي V سور ار تي فوا دلتا بي هاد بي CO2 عاود تصاوب دلتا بي. إذا هنا نتبقى ننتبهو لي زونيتي. إذا لو فوليوم كيكون بالمتر كوب في هاد لا غولاسيون ديال ليكواسيون ديتا دي غاز بارفي، في كناخدوها بالمتر كوب. إذا لا مشينا لي دوني عطاونا في هو 1,35 لتر. إذا 1,35 نضربوها في 10 موان 3، لأن باللتر باش نمشيو للمتر كوب نضربوها في 10 موان 3 سور ار هي 8,314. لا تمبيراتور هي 20، إذا غنزيدو لها 273 تعطولي هي 298 فوا دلتا بي. إذا لأن دلتا بي كتغير على حساب لا دات. إذا جينا العلاقة هنا هي ان ديال CO2 كتساوي لنا 5,4
45 10 moins 7 fois delta P. إذا الآن غنمشيو للطابلو ديالنا هذا اللي عندنا لتحت وغادي نبقاو. إذا هنا غنديرو ان ديال سي او 2 غنديرو هنايا في الطابلو ديالنا ان سي او 2. إذا في لا دات تي تيكال 0 دلتا بي كتساوي 0. لا عوضنا في لا غولاسيون الفوق غتعطينا 0. إذا من بعد غناخدو مثلا هاد 3 نحسب مثلا في لاطات 15 غنجي إذا في لاطات 15 غنجي هنا غندير 5.45 10 موان 7 فوا. إذا هنا دلتا بي هي 3.85 ولكن كيلو باسكال غنضربو في 10 على البويسونس 3. داكشي غادي يخرج لنا غنسجلوه هنا. إذا جينا هو 2.1 مليمول. إذا هنا هادشي بالمليمول. غتجينا 2.10. هنا نفس العملية غتجينا 4.53 من بعد 6.60 من بعد 8.07 من بعد 8.88 من بعد 9.70 من بعد 10.2 من بعد 10.9. إذا نفس العلاقة كنغير غير ديال طاب. إذا هنا نفسها ان ديال CO2 بالمليمول. إذا هنايا غتجينا 11.7 12.4 13 13.8 14.2 14.4 14.9 وهكا 14.9 و 14.9. إذا كنكونو حددنا لا كونتين ماتيغ في جميع لي دات. إذا نمشيو دابا عند لا كيسيون سويفونت. قالك calculer les quantités de matière initiale des réactifs. On déduire le réactif limitant et calculer l'avancement maximal. إذا هنا نمشيو لعند لي دوني. إذا نشوفو لي رياكتيف شنو لي دوني اللي عطاونا. إذا لاسيليتانويك عطاونا لا كونسونطراسيون لو فوليوم. إذا نقدرو نحسبوها. وهذا ديال اش سي او 3 موا راني شرحتو قبيله كتبين لنا لا كونتيتي ماتيغ ديالو راه هي لا كونتيتي ماتيغ ديال ان ا اش سي او 3 وهذه عطاونا لا ماس ونشوفو لا ماس مولير شحال وغادي نحسبو لي كونتيتي ماتيغ بكل سهوله كما نشوفو في الجواب. إذا هنا ان 0 ديال اش ديال سي اش 3 سي او او اش لاسيد ايثانويك هي سي فوا في. إذا غتجينا هنا سي هي 1 مول باغ لتر و في هو 60 مليلتر غنحولو. إذا غتجينا هي 6 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول. بالنسبة لعند ان 0 ديال اش سي او 3 موان قلنا راه كتساوي ان 0 ديال ان ا اش سي او 3 وهذه عطاونا هي لا ماس اللي دخلنا في لو بالون على لا ماس مولير ديال ان ا اش سي او 3. إذا لا ماس مولير غتاخدو لا ماس مولير ديال ان ا تزيدو عليها لا ماس مولير ديال الهيدروجين زائد ديال الكربون زائد 3 المرات لا ماس مولير الاكسجين غتلقاوها هي 84. غتلقاو هاد لي ماس مولير عطاوهم لكم في دوني. هنا لا ماس اللي دخلنا هي 1.25 وبالتالي ان 0 ديال اش سي او 3 موان كتساوي لنا 1.5 10 موان 2 مول. إذا من بعد قالك يكالكولي اون ديدوير لو رياكتيف ليميتون. إذا هنا عندنا لا كونتيتي ماتيغ انيسيال ديال لي رياكتيف. إذا نمشيو نشوفو ليكواسيون ديال لا رياكسيون. إذا ليكواسيون ديال لا رياكسيون هنا كيبان لنا بأنه لو كويفيسيون ستوكيوميتريك هنا كويفيسيون ستوكيوميتريك هنا وهنا ديال لي دو رياكتيف هو واحد. إذا ما كاينش شي رقم كاين واحد هو واحد. إذا فاش كيكون عندنا لي رياكتيف عندهم لو ميم كويفيسيون ستوكيوميتريك واخا يكون جوج ولا 3 ولا 4. المهم إلا كان عندهم لو ميم كويفيسيون ستوكيوميتريك لو رياكتيف ليميتون هو اللي كتكون عنده أصغر كونتيتي د ماتيغ انيسيال. إذا غنمشيو نشوفو حنايا في لي ريزولتا اللي بانو لنا. إذا عندنا CH3 CO2H عنده 6 موان 2 مول والآخر عنده 1.5 10 موان 2. قلنا بما أن الكوفيسيون ستوكيوميتريك ديال لي دو رياكتيف لا ميم هنا لو رياكتيف ليميتون غيكون هو اللي عنده أصغر كونتيتي د ماتيغ يعني هو HCO3 موان. إذا غنديرو هنايا دون ليكواسيون
de la réaction, les nombres stoichiométriques sont tous égaux à 1. Donc, le réactif limitant est celui qui a N0, la quantité de matière initiale, la plus petite. نقولوا على المسألة هذه يعني باش تحتاجو ديرو طابلو دافونسمون سيتادير إذا في هاد الحالة هادي HCO3 موال هو اللي عنده لا كوزون ماتيغ انيسيال لا بلو بوتيت و إكس ماكس كتكون كتساوي لنا إكس ماكس كتساوي لنا ان زيرو ديال هاد لو رياكتيف هذا اللي عنده أقل كونتيتي دو ماتيغ لأن لي كويفيسيون بحال سير لو كويفيسيون ستوكوميتريك اللي هو 1 يعني غتجينا 1,5 10 موان 2 مول. شوفوا لا كيسيون سويفونت قالك le graphe suivant montre l'évolution de l'avancement X de la réaction en fonction du temps. مزيان. Vers quelle limite tend la pression. نمشيو لعند la pression اللي هنا لو طابلو ديال لا بريسيون. إذا نشوفو واش لا فالور ديالو استقرت. إذا جينا لهنا لعند في لا دات 405 سكوند كنلقاو بأن لا فالور هي 25,3 ومن بعدها في 450 هي 27,3 ومن بعد 27,3. إذا لا فالور د لا بريسيون استقرت. إذا نقدرو نقولو بأن لا فالور ديال لا بريسيون طون فيغ لا فالور 25,3 كيلو باسكال. نمشيو نديرو هنايا دابخي لو طابلو دافونسمون ولا ماشي لو طابلو دافونسمون دابخي لو طابلو اللي عندنا في لي دوني. D'après le tableau, on a delta P tend vers la valeur qu'on a 27,3 kilo pascal. Là, est-ce qu'en accord avec la quantité de matière initiale de réactif limitant déterminée à la question. إذا بحال غادي نحسبوا la quantité de x max من خلال دلتا بي. إذا بحال غادي نحسبوا x max من خلال دلتا بي. إذا هنا غنمشيو لعند ليكواسيون ديال لا رياكسيون نقلها عندي هنايا. إذا ليكواسيون ديال لا رياكسيون قلنا عندنا H CH3 CO2H plus H CO3 moins كتعطينا CO2 زائد CH3 CO2 موان بلس H12. إذا لقينا بأنه من هنا كيبان بأن عندنا ان إلا درنا طابلو دافونسمون ركزوا على هاد ليليمون هذا CO2 في البداية غتجينا 0 من بعد غتجينا X ومن بعد غتجينا X ماكس. إذا ان ديال CO2 فينال تيغال X ماكس يعني X ماكس هي انت CO2 وانت CO2 شفنا قبيله هي غنكتب هنا قلنا ان ديال CO2 حنا شفناها قبيله وصلنا لعند لا غولاسيون فاش عمرنا لو طابلو في لا بروميير كيستيون هي 5,45 10 7 فوا دلتا بي. هذه العلاقه اللي توصلنا لها قبيله الا عوضناها هنا دونك اكس غتساوي لنا اكس ماكس غتساوي لنا ان ديال CO2 قلنا فينال. إذا ان CO2 فينال هي هذيك 5,45 10 7 فوا دلتا بي فينال. إذا دلتا بي فينال هي هذه اللي لقيناها في لو طابلو. إذا غتجينا هنا 5,45 10 7 وقلنا دلتا بي فينال هي 27,3 كيلو باسكال يعني في 10 بويسونس 3. إذا كتلقاو بأنه ان CO2 فينال كتساوي لنا 14,9 ميلي مول يعني 10 3 يعني غتخرج هي بالميلي مول. ولا فالور اللي لقيناها من
بالحساب في السؤال اللي داز هي 1.5. إذا 1.5 بحال هي 1.50. هادي هاد لا فالور هادي راه بحال هي 1.50 10 موان 3. لقينا هاد لا فالور هادي اكس ماكس اللي لقيناها هي نقدرو نكتبوها هكا 15 10 موان 3 مول، يعني هي 15 ميلي مول. هادي لقيناها بالحساب. ودابا اللي شفنا من خلال لا فالور ديال دلتا بي ماكس لقينا بأنها 14.9 ميلي مول، يعني تقريبا هي نقدرو نقولو هي تقريبا 15 ميلي مول. وبالتالي دونك il y a un accord, donc il y a un accord, ou là il y a accord entre la pression finale mesurée et la quantité de matière et N ديال CO2 final. نشوفو لا كيسيون اللي عندنا من بعد. قال comment évolue le coefficient de directeur delta de tangente delta 1 ou delta 2. إذا هنا الكوفيسيون ديريكتور كيكون لا فالور ديالو كبيرة كل ما كانت الميل كبير. إذا هنا كل ما زاد لوطون كل ما لا بونت كتقلال، وبالتالي الكوفيسيون ديريكتور كيقلال. دقائق ديال ايفوليسيون دو لا فيتاس فوليميك او كور دو طون. إذا قلنا بما أن الكوفيسيون ديريكتور ديال لا طونجونت ديميني او كور دو طون، اوتوماتيكمون لا فيتاس حتى هي كديميني او كور دو طون. حنا شفناها حتى في الدرس. نكتبو لنا les coefficients directeurs des tangentes tracés sur la courbe diminuent au cours du temps. Then les coefficients. Directeurs des tangentes tracés sur la courbe diminue entre t est égal à 0 et t est égal à 180 secondes. Et puisque V est égal à 1 sur Vs dx sur dt، إذا هذا هو الكوفيسيون ديريكتور. إذا كان هذا كينخفض اوتوماتيكمون حتى في غتنخفض. Alors V diminue au cours du temps. Dans la dernière question, قال لك déterminer graphiquement le temps de demi-réaction. إذا لو طون دو ديمي-réaction عندنا هنا لا كورب ديال إكس، إذا ما عندناش إشكال. عندنا إكس هو هذا، إكس ماكس عارفينها هي 15، إذا لا مواتي ديالها هي 7، إذا لا مواتي ديالها غتكون هي 7.5. إذا 7.5 ها 6 ها 7 هنا 7.5 غتكون هنا، يعني هي هادي البوان دو لا كورب. لا جينا هنايا هادي 60 غتكون تقريبا شي 55 ولا 56، يعني غتكون هنا نقولو 56. دونك تي ان دومي هنا قلنا غتقولو قلنا اكس فينال هي 15 ميلي مول، يعني اكس فينال سور 2 هو 7.5 ميلي مول. دونك من هنا غنلقاو بان تي ان دومي مالو من خلال لا كورب غتلقاو هو قلنا 56 سكوند.